السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة ام انفال. واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير ان شاء الله يا رب. راني في نعمه والحمد لله، والله يدومها علينا وعليكم. نتمنى كالعادة هذا الفيديو ما تخلى عليكم، يبقاكم بالف خير والف هناء. نتمنى كامل المتتبعين والمتتبعات المشتركين والمشتركات يكونوا بصحة وهناء. واللي دخلوا معنا جدد نقول لهم مرحبا بكم في القناة. ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وان شاء الله غير المفيد. البنات نشكركم بزاف بزاف، كامل اللي تهولوا عليا وكامل اللي سالوا عليا، منهم عبد الجليل بحيح، منهم شو بدون ذكر الاسماء. ربي يحفظكم وربي يخليكم يطول في عمركم. البنات اللي جيتكم بواحد الروتين بزاف شباب، شفتوني البنات كنت نقي هنايا البنات. راهي عندي بيت القعاد، هذه اول مرة واول روتين في داري جديدة. ايا البنات معايا هنا قوقعه تاع البحر هي الاولى بديت لكم بها. هنا راه البنات ديك الغبرة شفتوها اللي جات وديك صافي. من نهار اللي سكنت البنات ما عاودتش، ماشي ما عاودتش نقيت في العيد، بصح درت تنظيف خفيف. اليوم لا، اليوم خويت كلشي البنات. راني نوريكم في الجهة اللي نسكن فيها، واحد الجهة ما شاء الله والله لا يحرم منها حتى مؤمن، كما يقول لك لا يحرم من الجنة. بصح معليش، ربي دايرنا ثاني هنايا في الدنيا، نديروا الديار، نديروا الخدامي، نديروا الدراري، نديروا سنة الحياة. هذه هي البنات. المهم له لا يحرم حتى مؤمن. انا نوريكم البنات، شوفوا شوفوا شوفوا، تقولي راني تقول ما قلبتهاش، تقول ملي سكنت ما قلبتهاش، والله غير من ديك التراب والغبره. وحنا راهم يبنوا هنا حدانا البنات، راهم يديروا في l'école CEM، وثاني راهم يبنوا في البازارات. الغبرة يوميا رفدت كلشي البنات، كما راكم تشوفوا كلشي رفدته. ايا قلت ندير معكم روتين خفيف منا كما يقول لك نرجع لقناتي، وان شاء الله تعاود تنشط كما بكري، وان شاء الله تعاونوني بتفاعلاتكم وبتعاليقكم الطيبة. وايضا البنات كثروا لي les j'aime باش يطلع الفيديو. هنا البنات راني نقي في الطاقة، اكيد بغيت زعما غير الزداج ونمسح الغبرة c'est tout، زعما ماشي لا ندير كما يقول لك les produits javel ودوك الصوالح وكلشي، بصح ما نديرش معكم في الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هذا ما كان. المهم البنات هنا راني ندير مقتطفات، راني نمسح في الزجاجيه وصلته البنات، ما نحكي لكمش بالغبره والله. هنا راني غير بال essuie-tout البنات، كنت ندير بالجرنان، بصح بالجرنان ولا كينشف يخلي لي واحد les traces، زعما حتى كينشف ما يبانليش تمتم، بصح كينشف يخرجوا لي واحد les traces، ما نبغيش انا كيما هكا. هي اللي خدمت ب essuie-tout اليوم، وهذاك ال produit تاع الزجاج نقيت قبل بشوية جافيل وشوية هكا، والله لا قلعت كيما يقول لك الغبرة ما نحكي لكمش. حنا في ذي الجهة شوفي ما شاء الله فيها كل شيء كما راكم تشوفوا البنات، فيها كل شيء روعه روعه روعه، كما يقول لك كاع الغبينه اللي غبنتها وين ما كنت الحمد لله ربي فرج عليا، والله لا يحرم حتى مؤمن من هذا كما يقول لك الايام اللي عشتها هنا في داري. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ونعمه، ان شاء الله ربي يدومها نعمه يا ربي، لا تحرم حتى مؤمن. راني ندعي صدقوني من قلبي، الحاجة اللي عشتها انايا راني متمنيه تعيشها اي مراة ولا اي راجل، ولا راه محروم من السكن، ولا راه في ضيق، ولا des fois. انا ما كنتش في ضيق البنات، انا كنت في زوج، ماشي حوش زوج حواش، بصح ماشي كيما مين تكوني في دارك حره. انسان يقول الحقيقة، ما نهربوش من الحقيقة، هذه هي. المهم الحمد لله يا ربي، ربي يفرج عليا. وهنا كما راكم تشوفوا البنات راني نوريكم، هذه هنايا مخبزه، supérette، pharmacie، اللي يبيع الدجاج، الخضرة. شوفوا البنات la mairie، l'école، كلشي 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 عند الباب. كامل الصوالح اللي كنت نجري عليهم بكري 24 سنة، صدقوني بالله يا كلشي ربي دار لي، كلشي ستفه لي قدامي. الحمد لله يا ربي يا ربي، وان شاء الله تفرحوا لي كيما راني انا فرحانة، وكيما يقول لك راني فرحانة من قلبي والله العظيم. قلت ندير معكم هذا الفيديو اليوم، نديرو معكم اليوم. هذه هي البنات. هنا البنات راني بعد ما نقيت كامل وفرشت داري. هنا البنات بغيت نوريكم هذا الريحة تاع الديار. شوفوا صدقوني بالله posée، على بالي بلي تعرفوها، بصح posée فيها انواع. هذه عندي زوج انواع، هذه وحده اخرى دوك نوريكم rose، بصح ديروا عليها capture البنات وشروها ورجعوا لي في التعليقات. كانت مقطوعة posée mais عاودوا رجعوها، فيها واحد الريحة يا البنات والله العظيم. يا des fois من نجي خارجه صدقوني لا بغات تضحكوا عليا، من نجي خارجه ندير منها. شوفي واحد الريحة ما شاء الله، لا بغات تقولوا لي ديري ريحه تاع الديار، ما تبانش بلي ريحه تاع الديار، صدقوني ريحه ولا اروع. ديروا عليها capture البنات. واش انا نديرها في الجلابه زعما في حوايج، ديريها في حوايج، ديريها في الفراش، ماشي زعما نديرها لروحي زعما كي نقول لكم نديرها انا في ال corps تاعي، لا نديرها هكا في الجلابه، نديرها تركبي في كارولا، والله العظيم غير تتغلب على الروايح اللي تديريهم نتيا زعما déodorant ولا بارفان تاعك ولا تتغلب عليهم. واحد الريحة ما شاء الله، ديري عليها capture البنات، شروها parce que posée فيها بزاف الانواع. ديروا عليها capture البنات. posez فيها بزاف الانواع، انا راني نصيب عند هذا بصح ما ديتش عليه حدا، ديت له القرع وقلت له جيب لي كيما هما parce que ما نطيقش نبدلها، ما نطيقش نبدلها. المهم البنات كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ما نقيت كاع ومسحت الغبرة واكيد سيقت وما بغاش ندير معكم، قلت لكم قلعت هذوك المقتطفات تاع الفيديو، هيا قلت نوريها لكم هكا مفرشه. بيت القعاد البنات درتها كيما يقول لك قعدة بسيطة، درت كيما راكم تشوفوا ثلاث مطارح، ودرت هذا ال tissu البنات صدقوني رخيص رخيص رخيص، 85,000 للمتر شريته. ودرت الباج ودرت ال marron، درت ال beige وال marron باش نكاسي les couleurs. يا قلت ندير زعما قاعدة خفيفة و simple. شوفوا البنات simple simple، تغسلي وتعاودي، تغسلي وتعاودي، روعه روعه هذا الكتان. والخياطه تاعو البنات به بمخايدون قامت عليا 130,000 للمطرح، 130,000 للمطرح. هذه وين بقى لي البنات، هي قال لي نراي عليك ديري منه كشغل des stores simples. نتوما اصلا راكم تشوفوا فيها كي راهي. هنا البنات درت ديكور هكا خفيف كما راكم تشوفوا، درت ديكور خفيف ايا. ودرت قلت لكم هنايا هذا les cadres ثاني كان عندي تحت هذاك الفوقاني، وهذوك تاع التصاور البنات تاع عبد الجليل، ربي ان شاء الله ينجحه ويوفقه، راه باغيين يديروا الاختبارات وينجح كاع الوليدات ان شاء الله يا ربي، واللي راهم مقبلين على شهادة البكالوريا، وربي ينجح ان شاء الله ويوفق تاع ال BEM وتاع ال sixième ان شاء الله، ربي كامل يسمعهم سمع الخير وكاع يفرحوا ان شاء الله، نبغوا كاع الوليدات يفرحوا. هنا كما راكم تشوفوا البنات راني نزومي لكم، هادو كانوا عندي ثاني تحت في داري قديمة، جبتهم هذه الخزانة تاع اما. اي البنات هذه هي بيت القعاد، حاجة simple كما راكم تشوفوا. ان شاء الله برك تعجبكم، وماذا بيا تعطوني ارائكم كاش ما نبغي نبدل ولا كيما يقول لك القناة هذه راني معاكم، راني بيت هذا راه بيتكم، نتمنى ان شاء الله برك تعطوني ارائكم. هذا ما كان. المهم هذه هي كما راكم تشوفوا خملتها ونقيتها وسيقتها وفحفحتها وقلت نوريها لكم. وزيد ثاني نروح لكم للصاله البنات، شوفوا اللي نوري لكم حاجة خفيفة برك البنات، اللي بغيت جيت باش نطلع عليكم ونسقسي عليكم، وقلت mais راني رايحة ندير روتين، علاش ما نشاركوش معكم، ماني رايحة نقي عفوا، علاش ما نديرش روتين معكم ونرجع ان شاء الله معكم غير بشوية بشوية البنات. ما نوعدكمش mais مرة على مرة نحط فيديو، مرة على مرة نحط فيديو تاع طياب ولا تاع كاطو، تاع هكا روتينات. هنايا البنات هادو شريتها على ديكوليكس، شريتها عليه في ذاك الوقت كان دايرهم promotion بها بالورده تاعها ب 130,000. ديكوليكس شريت زوج البنات، شريت هذه وشريت وحده في ال noir، راني دايرتها في الصاله دوك شنو نديكم نوريكم. هذا هو كما قلت لكم البنات ال blanc cassé وال marron. ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو هذا. انايا story عفوا les زار، راني store زعما les stores، حاجة خفيفة راكم عارفين البنات. هنايا كما راكم تشوفوا البنات هنايا الطابله مازال ما دخلتهاش، طابله بها بال napperon تاعها، حتى من بعد ما تفكرت كنت مسحتها ومنقيتها وخليتها برا شوية من عندنا الضيق، يليق لك كيما كلشي ديريه في بلاصته. شوفوا في البازار هنايا مازال ما درتش les stocks البنات، ما تعيبوش عليا مازال والله العظيم البنات ماشي ساهله. شوفي باش توجدي كلشي وباش زعما تدخلي وانتيا stable من النهار الاول، كما يقول لك مول التاج يحتاج القصر ما يتبنى في نهار، غير بشوية البنات والانسان. هذه هي البنات. هنايا قلت لكم هذيك تاع les photos تاع عبد الجليل، كان كيقفل العام درتها له cadeau وما كتبش ربي وما راحتش هذيك الاخرى، وخليتها souvenir وقلت نديرها هنا عندي باش مرة على مرة هكا غير نشوفها نتفكر عبد الجليل ولد اختي هذا عزيزي هذا. المهم البنات هذه هي البيت القعاد كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم البنات اذا عجبكم الفيديو ولا توحشتوا ام انفال اكتبوا لي في التعليقات باش نعاود نرجع ندير معكم روتينات. وقلت لكم اليوم غادي نوريكم هاي من انا في ال couloir البنات. شوفوا غادي لي حاجة اللي تشوفوها عند ام انفال حاجة خفيفة، راني معلقه السيكان تاوعي البنات، نصير نبغي شوفوا ما عنديش الراس وين نحط. هذا طبيعة جبتها معايا ملي كنت تحت، هي قلت لهم هنايا ما تحولوليش سيكاني parce que علاه فيهم مفاتيح فيهم كلشي. هنايا بدلت البنات ما كانوش دايرين لنا ال faïence، انا هنا درت ال faïence كما راكم تشوفوا. هذه تاع الماء عزيزه عليا بزاف البنات، هذه نبغيها ديكور هكا نشوفها في الدخلة كما كي نكون برا وندخل ونشوفها تعطيني امل، تعطيني نبغيها ونبغي الورد، نبغيها ونبغي الورد البنات. راني دايرة الورد في داري من بعد نوريكم البنات. المهم البنات هنايا رانا في ال couloir، هنا راني في الدخلة تاع الدار كما راكم تشوفوا. دوك ندخلكم للصاله. كلشي حاجة هنا راني دايرة مراية كما حاجة خفيفة البنات. هنايا بدلت قلت لكم هنايا راني دايرة كاع ال faïence في في ال couloir parce que ما كانوش دايرين لنا faïence. عياو démodé كلشي، بصح لا مليح والله العظيم ينفع. كيما يقول لك عملي تنقية، يجوا عندك الدراري كاع يخربشوا ولا يديروا اي حاجة. ما قلت لكم نبغي الورد البنات، هذه راني غارستها من نهار اللي دخلت، مشيت دخلت من نهار اللي شيت سكنتي، ماتوا وراقيها وخرجت وراقي واحدة اخرين وما سمحتش فيها. هنا هذه البنات في ال noir اللي قلت لكم عليها، دايرة الورده تاعها marron وهي شريتها في ال noir. شريت وحده قلت لكم في الغوج، وحده في ال noir 130 130. شي لا خصني فيها شوية الورد. هنايا البنات انا صالتي دايرتها simple simple simple. بالمناسبة اي حاجة تشوفوها هنا في الدار تاع ولدي اسامة ربي يحفظه ان شاء الله، والله العظيم يا هاد الفوتيات صدقوني بالله يا هاد الفوتيات لا جاو مفاجاة زعما ديك المفاجاة ما ننساهاش، ودار لي بزاف مفاجات غادي نشاركهم معكم. هاد الفوتيات الكحلين البنات مفاجاة دارها لي قايمة ما السيد راه جايب لي des produits parce que هو يبيع ويشري في ذو الصوالح. انا درت على نيتي بلي les produits تاوعه اللي يخدم بهم، قلت بالك جاوه لهنا نخبيهم لهم محسوب من كي يجي يديهم. حتى السيد بدا يهود لي في ال fauteuil، والله الا داك النهار لا بكيت، قلت الحمد لله يا ربي راني نحصد واش زرعت. اسامة ولدي نقول له ربي يحفظك وربي ينجحك ان شاء الله وينجح كاع الوليدات، والله يفرحكم كامل بوليداتكم. هذه هي البنات، انا راني دايرة طابله كيما راكم تشوفوا، وراني دايرة هذه البنات انا دائما دايرتها هنايا parce que ما عنديش bibliothèque، ما عنديش les éléments، هيا دايرتها هكا، دايرة فيها هذا كيما راكم تشوفوا السنيوه موجده فيها كاع الصوالح ومخليتها هنايا ومنقيتهم، مرة على مرة نغسلهم ونقيهم ونحطهم تما، نشفهم ونحطهم، يجيني شي حد على غفلة ولا يكون كلشي واجد. هذه هي البنات الصاله تاع ام انفال، حاجة خفيفة ظريفة. ان شاء الله قلت لكم اعطوني ارائكم البنات، اعطوني هنا راني دايرة des cadres تاوعي اللي جبتهم من تحت، les lustres تاوعي ثاني اللي جبتهم من تحت، هادو les ourlets خيطتهم جدد. المهم وايضا بلا ما ننسى خاوتي هما اللي بنتروا لي الدار، هما اللي صنعوا لي الدار، هما اللي وقفوا معايا في كل شيء، ربي يحفظهم وربي يسترهم ان شاء الله. وخويا عيسى ربي شنو نقول لك، ربي يفرحك بوليداتك نتايا، وخويا الصغير نقول له ربي ان شاء الله يلاقيك بنت الحلال. المهم هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، بغيت برك نشارككم، بغيت برك باش تشوفوا هنا راني دايرة كتاب تاع قران، وراني دايرة هذه الاخرى تاع الضو، هذه commandيتها من الجزائر، هذيك تاع الضو جاتني بها، هذيك ال carré اللي كتشوفي فيها شاعله هذيك جاتني cadeau مع هذيك تاع الضو، هذيك ال veilleuse الكبيرة. المهم البنات هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. الباكو ما بغيتش نخرج لكم ليه parce que مازال ما كملتهاش، راني حاطه فيه صوالح تاع الصاله، هنا عندي باكو في الصاله راني حاطه فيه صوالح وحاطه، قلت حتى كي نكمله نوريه لكم. المهم البنات هذا هو الفيديو.